وانا عندي ايمان تام ان مفيش حاجه بتحصل بالصدفه في الدنيا، كل حاجه بتحصل فور ريزن. يعني ايه اعمل امباكت؟ انا بقالي فتره اي حاجه بتحصل حواليا في حياتي بسال نفسي اسئله، واسئله بسيطه جدا. هو ايه الموقف اللي قدامي؟ اعرفه. ايه الرساله اللي عايزه توصل؟ يعني اي حاجه، اي اكشن، اي ايفنت بيحصل في حياتنا هو وراه رساله تخليك تقول لك اعمل كذا او ما تعملش كذا. بس احيانا من كتر ما احنا منهمكين جوه الحياه نفسها ما بناخدش بالنا من الرسائل دي. فانا دايما اي حاجه بتحصل كبيره صغيره بقعد افكر فيها ايه الرساله اللي وراها. وانا عندي ايمان تام ان مفيش حاجه بتحصل بالصدفه في الدنيا، كل حاجه بتحصل فور ريزن. يعني قعدتنا اللي احنا قاعدينها دي كلها فور ريزن. ايه هو؟ مش مشكله اعرف دلوقتي، هعرف بعدين.